السلام عليكم، معكم محمود. جيناكم مقطع جديد من من السلسلة، وكمل خلف الكواليس. هاي المهمة، مهمة الشوارع. هذا الأصلع كمليته كلها، ورحنا عند الدكتور. هذا على الصيف عند الدكتور حزين خطية. طاح جوا، بس الدكتور شو ضحك ضحك. شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس بس أحبكم. جيبه البت حلو خوش لبه. اوقف، خلي يروح من هناك واطلع. شباب، جمعت خلف الكواليس 800. اشتري لبسة الارنب، بشتري لبسة المدرع. هي راحت زين. كشفوني عادي يعطوني فلوس. شباب، نكمل هاي المهم كلها. نطلع المهمة الثانية، كم مهمة نكملها. والمرة ما نسوي خلف الكواليس. ايه شعرك يبقى شعري كافي. قاعد يحكي هنا. هاي ليزر، يلا اخر ليزر. راح الليزر. لازم نجمع ألف. روح يلا. كتاني فلت كتاني. تعال اكتبني خليه تروح. هاي وي مخرج منين؟ هذا منه. فلت بسرعة. يا شباب، لا ننزل فترة مقطعة هيك، بين يوم ويوم مقطع، نوبات مقطعين. شنو هاي؟ بابا المرة أخضر صبغة خطية. ما أقدر أرفع صوتي لأن أهلنا نايمين. جاي سوى الساعة ب2:30. كشفنا ادري. هناك الزر الثاني. بيشتكي غير تروح كاشك. فلت. شو ما شافني لا تقولولي.
ضايع انه الواد يطلع يروح هناك وانا اطب منك اكمل كل الفلوس. هذا وخير شيء ما تكمل المهم على خير. يلا بسرعة اسوي بالثنتين بالليل. باكر ننزل لكم ان شاء الله. اليوم ننزل نلبس البدلة وما نخلص المهمة كلها. انا كنز نوصل المهمة جيد ونوقف 13 دقيقة. ممكن اخر الاعلانات خلي اطفي النت. اطلع طبعا اللعبة طبعا نرجع لكم. اعلانات كود. حلو دير بالك لا يطلع الليزر. هذا الليزر ما يطلع. ايوه ناخذ منه اخذها الغنى والغزرة. كده تدري دار انا مقتول. اروح انا نركز. شنو اليوم بينه. هذا المقطع ما اجي بصوت عالي. ناخذ الكنز ونرجع. يا بساط وراي مطاردة الفيران. هسه نروح ناخذ الكنز منه كلمة خيبة. What the hell؟ اللي زرق فطمي كظمي. خذينا الكنز واخيرا. وخر تغيرت عن نروح. جبنا كامل وانفضعنا كامل. نعمت بالباب. ان شاء الله بعد المقطع نجيب اللبس. هذا يمتى يجي. What the hell؟ صديق فاتح الباب من تاني. صدق غبي. يلا روح. أسألكم شنو هاي فايدته؟ كيف هيك؟
باشا تليبورت. طاني ناخذ هاي. اخ ردت تنكشف، شلون ما انكشفت؟ لا تقولولي. قولولي هسه نقدر نشتري البدلة. يلا بسرعة. يب فزنا ولا نحصل البدلة ان شاء الله. يب لا نحصل البدلة اليوم، لا نحصل البدلة ونختم. شو تقولون؟ وبالحلقة الجاية ونستخدم البدلة تعال نشتريها. اي تعال نجمع. اني البدلة والأرنب. هاي الضحك كان ما صغار. الضحك كم هاي فايدتها. يضحك. واو قتلوني. هاي فائدة البدلة شباب. لينا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة. ان شاء الله نصير 3 دقايق. هاي فائدتها. يلا خلنا نوصل للكنز ونرجع لكم. شباب خذينا الكنز بس ولا هاي اعمل اهلك. وخر. لا خذ ما شافني. خرب حظي. نروح الأحمر. ما شافني شلون بس لا تقولولي. لا انزل يمكن اليوم المقطع هذا فشلت والوقت مناسب. يس يا بيبي. بغينا انا بالسوق. حصلت على هاي. بصير البيبان كل شي ما نريد بعد. نطور هاي مالت اخذ بسرعة. يلا خذينا. لينا وصلنا لنهاية الحلقة. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وبس. باي 4 دقايق. يلا عادي. باي